السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي وصفاتي في بيتي. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم طبق ديال الفواكه، وغادي نديرو لي فيغين كتحليه. غادي نديروها بالفريز وكريم شونتي وهذا الكاطو ديال هيرنيس. غادي نحتاجو 3 العلب. هذا الطبق تيجي زوين، كنحتاجوه في المناسبات والاعياد، وحتى وليداتنا الا ما كانوش تياكلوا شي فاكهه من هاد الفواكه من كنديروها ليهم بهاد الاشكال كنحبوهم فيها. المهم غادي ندوزو دابا للمقادير. غادي نحتاج 2 كيويات، حبات من الفريز باش غادي نزين الطبق. هادي 12 حبه، هادي باش غادي نديرو الفريز للتحليه. وغادي نحتاج حبه من الليمون، حبه من الاناناس، حبه من البطيخ. وغادي نحتاج 2 ليمونات و2 تفاحات وحامضه وحده ومورصو من التلاح وثلاثه العلب ديال هيرنيس. وهاد الاشكال باش غنقطع الفواكه، وهاد العويدات ديال باش غادي ندير فيهم الفواكه مقطعه. غادي نحتاج نص كاس ديال الماء، نص كاس د الماء غادي نطحنو مع هاد الفريز. غادي نطحنهم في المونينيكس. من بعد ما غادي نطحنهم غنزيد عليهم معلقه ونص كبيره ديال الكونفيتير الفريز. ومن بعد غادي نديرهم يطيبوا، وغادي نزيد عليهم معلقه صغيره ديال الجيلاتين. المهم هادو هما المكونات اللي غادي نحتاج. وغنحتاج هاد العويدات باش غادي نصاوب فيهم هاد الفواكه. وغنحتاج هاد الكيسان ديال لي فيغين اللي غادي ندير فيهم التحليه. وغنحتاج هاد البو بحال هكذا، راه متواجد في الاسواق والثمن ديالو مناسب. وغادي نحتاج كريم شونتي، انا طلعتها باش ما يجيكمش الفيديو طويل. المهم خديت الكريم شونتي، انا كنخدم بولالا. اللي ما بغاش يدير بولالا كيدير داك العلبه الصغيره ديال كريم شونتي بودره كتباع ب 12 درهم. هذيك حتى هي ممكن نخدموا بها. المهم هادو هما المكونات اللي غادي نخدم بهم. دابا غادي ندوز نطحن هاد الفريز مع هاد نص كاس ديال الماء. هاد 2 مكونات غناخذ هاد الفريز وغادي نطحنو مع هاد نص كاس ديال الماء. وغادي نولي نتلاقى معكم باش نديروه فوق البوطه. غادي نزيد عليه الجيلاتين، ما غاديش ندير السكر لحقاش دايره الكونفيتور ديال الفريز. ونولي نرجع معكم. انا رجعت معكم دابا من بعد ما خديت دوك 3 العلب ديال صابلي. سمحوا لي قبيله قلت لكم هيرنيس صابلي، خديتوه هرمشو على هاد الطريقه هادي كيبقى شويه باين، ما كنهرمشوهش بزاف. والفريز طحنت داك 12 حبه مع نص كاس ديال العنبه د الماء. دابا غادي نزيد عليهم هذا معلقه ونص ديال الفريز. ما غاديش نديرو سنيده لحقاش الكونفيتور حلو باش ما تجينيش هاد التحليه حلوه بزاف. المهم انا درت دابا هاد معلقه ونص الكونفيتور. غادي نحركو مزيان. وجدت هاد لي فيغين فاش غادي ندير، غادي نعمر انا غير هاد 5 الكيسان وهاد 2 صغار. غادي ندير فيهم الصوص ديال الفريز باش غادي في الاخر ندير نزين الطبق. دابا غادي نزيد هاد نص معلقه صغيره ديال الجيلاتين. اللي ما عندوش الجيلاتين ممكن يعوضوا بالمايزينا، معلقه صغيره د المايزينا. المهم غادي نحرك هاد المكونات مزيان وغادي نردهم فوق البوطه حتى يغلي مزيان. وغادي نبدا نعمر به لي فيغين وكريم شونتي انا درتها في البوش باش نبدا نخدم. دابا غنديرو في البوطه يطيب ونولي نتلاقى معكم. هذا هو الشكل ديال الفريز من بعد ما طابو الكونفيتور والجيلاتين، كيجي على هذا الشكل هذا. خديت انا حبات صغار من الفريز وخديت شويه ديال اللوز كونكاسي وهاد النوغا ديال اللوز اللي انا كنت خدمتها معكم في الفيديو السابق ديال الكيكرولي. هادو كيبقاو اختياريين، النوغا وهذا اللوز كونكاسي. اللي ما كاينش ما يديروش. هاد التحليه ممكن ما نرافقوهاش مع الفواكه، ممكن نخليوها كتحليه بوحدها كوصفه اساسيه. الا ما بغيناش نقدموها مع الفواكه فهمت، كتجي هذه وصفه ديال التحليه. صافي دابا انا غادي نبدا نعمر في الكؤوس وانا معكم. غادي نبدا نعمر في الكؤوس. غنسبق هيرنيس صابلي، سمحوا لي. غادي نسبق صابلي، غادي ندير 2 معالق صغار بحال هكذا. غادي نقادهم. غادي نزيد عليهم دابا هاد الفريز اللي صاوبنا.
نخدموا به واخا هو ما غلاصقين ماشي مشكل، غادي ندخلو الكونجيلاتور غادي يسبرد على هذا الشكل هذا. غادي ندير 2 معالق عامرين وغادي ندير دابا الكريم شونتي. كنحاول باش نبين لكم الطريقه على هذا الشكل هذا. انا درتها في البوش بحال هكذا. غادي ندير النوكا، هذه قلت اختياريه بحال هكا بهذا الشكل. غادي نزيد دابا هاد الفريز، غادي نزيد الصابلي على هاد الشكل هذا. ودابا غادي ندير الكريم شونتي، عاود طبقه اخرى ديال الكريم شونتي على هاد الشكل. على هاد الشكل هذا. دابا غادي ندير حبه ديال الفريز هكذا، غادي نزيد شويه ديال اللوز كونكاسي على هاد الطريقه. هذه هي التحليه ديالنا من بعد ما كنديروها في لي فيغين. كتجي على هاد الشكل، كتجي زوينه. دابا انا غادي نكمل باش ما يجيناش الفيديو طويل، غادي نكمل التعمر ديال هاد لي فيغين كاملين ومن بعد نولي نتلاقى معكم باش نزينوا الفواكه. غادي نكملهم وندخلهم الكونجيلاتور باش يبردوا. دابا من بعد ما كملت لي فيغين درتهم في الكونجيلاتور، دابا غادي نبداو نقطعوا في الفواكه. غادي نبداو بالمونغ، انا غسلته. هاد الفواكه كامله اللي كنخدم بها اللي غادي نخدموا بها دابا كامله غسلتها. بسم الله. نقطع المونغ على هاد الشكل. المهم هادي من بعد انا غادي نحيد لها العظم ديالها، مبغيتش يتحيد ليا. دابا غادي نقطعوه على هذا الشكل، غادي نديروا ليه مربعات صغار بحال هكذا. كتجيني على هذا الشكل، غادي نقلبها كتجيني على هذا الشكل هذا. نتمنى تكون واضحه الطريقه. المهم انا الفاكهه اللي قطعت غادي نحتفظ بها في البلاطو. من بعد عاد نبدا نقادو في طبق التقديم. التفاحه قسمتها على 2، غادي نبدا نخدم بها بسم الله على هذه الطريقه. التفاح انا دايره اناء فيه الحامض والماء باش ما يتاكسدش لينا، يبدو اللون ديالو خايب على هذا الشكل هذا. غادي نديرو الكيربون في الطرف الاول اللي قطعنا على هذا الشكل. نقلبها هكذا ماشي مشكل. على هذا الشكل نثبت فيها الكيربون ومن بعد نبدا تنحل فيها. كتجيني على هذا الشكل، على هذا الشكل هذا. شفتوا كتجي بحال هكذا. انا دابا باش ما يتاكسدش ويولي اللون ديالها ما زوينش، خديت اناء درت فيه الحامض والماء، غادي نخليهم بحال هكذا حتى نبغي نقدمهم. غادي نديرها نصفيها من الماء
ومن بعد نديرها في. دابا غادي نبداو في الليمون. بسم الله. على هذا الشكل. المهم غادي نبقاو بحال هكذا حتى نكملوا الدائره ديالنا. غير شويه ديال الخاطر وغادي نكملوهم كاملين ان شاء الله. هاد الطريقه تجي زوينه كنقدموا بها الفواكه مع فلون، ولا ما بغيناش نديرو التحليه غير فلون عادي. المهم بحال هكا. كتجيني على هذا الشكل. من بعد انا غادي نبدا نحلي شويه، غير شويه بحال هكذا. المهم تجيني على هذا الشكل. غادي نكمل هذه وغادي ندوز دابا باش نقطع الكيوي والفريز والبطيخ. ونسيت قبيله ما قلت لكمش في المكونات غادي نحتاج حتى الخس. المهم كتجي نحيدو لها العظم ديالها، كتجي على هذا الشكل بحال هكذا. المهم هادي غادي نكملها باش ما يجيكمش الفيديو طويل. دابا غادي ندوزو للكيوي. بحال هكذا. بسم الله. نحاولوا ندخلوا المس مزيان. هاد الطبق ديال الفواكه كيجي مغاير وكيجي زوين المنظر ديالو. المهم بحال هكذا حتى كنكملوا الدائره ديال الكيوي. نتمنى تكون الطريقه واضحه. المهم كنبقاو غاديين على هذا الشكل هذا. كتجيني على هذا الشكل حتى نحلوا ليها هاد الجنيبات القشره ديالها غير بشويه باش يبقى الشكل ديالها زوين. كيكون الشكل النهائي ديالو هو هذا بحال هكذا كيجي. دابا غادي ندوزو للفريز. بسم الله. نوريكم الطريقه باش تجي واضحه غير بشويه، وحنا تنحلو فيه على هذا الشكل تعطينا الشكل ديال الورده. من بعد كنديرها في لي كيردون طوال بحال هكذا. كتجينا على هذا الشكل. كنحلو ليها الجنيبات. المهم تجينا بحال هكذا. غادي نحطها هنا باش تبان ليكم. كتجي على هذا الشكل. هذا هو الشكل ديال. دابا غادي ندوز للحامض. هاد الحامض غير كنرافقو به الطبق كيعطي لون زوين وشكل زوين، كيزيد للطبق شكل اخر. بحال هكذا صافي. انا دابا غادي نكمل، غادي نوريكم دابا باش غادي نقطع البطيخ.
نجيو النص نقطعها على الشكل ونبقى غادا معاها بحال هكا غير بشويه. المهم انا غادي نبقى مكمله تنكمل الدائره كامله. غنكمل التقطاع ديالها ومن بعد نرجع معاكم باش ما يجيناش الفيديو طويل. المهم غادي نبقى غدا على هذه الطريقه. نتمنى الطريقه تكون واضحه. دابا غادي ندير معلقه وغادي نخويها من الوسط. غادي نخويها بحال هكذا. كتجي على هذا الشكل. ودابا غادي نحلو ليها هاد الجوانب شويه حتى تعطينا الشكل ديالها زوين. وهاد النص الثاني حتى هو غادي نصوبو. المهم على هاد الشكل كنبقى غادا تجينا بحال هكذا. وهادو اللي بقاو هادو تنحاولوا نمدوهم تنعمروا بهم ديك البلاصه الخاويه القلب ديال البطيخ، يعني حتى حاجه ما صدع حتى حاجه ما تضرمه بحال هكذا. وغادي ندير فيهم دي كاردون باش اللي بغى يهزهم. المهم على هذا الشكل هذا صافي. دابا عمرتها المهم تجي على هذا الشكل. وفي قلبها غادي ندير لها فريزه صغيره بحال هكذا. المهم هذا هو الشكل ديالها. دابا غادي ندوز باش نقطع معكم الفلاح. الشكل وغادي نجيب هاد الاشكال اللي انا قلت لكم في الاول في الفيديو، سمحوا لي بحال هكا. المهم الشكل اللي بغينا. دابا هاد التلاح غادي ندير فيه الشكل ديال القلب. كيجينا على هاد الشكل هذا، شفتوا؟ غادي نديرهم في دي كاردون عاد غادي يبان الشكل ديالهم. ودابا غادي نكمل. المهم وهاد الفواكه اللي كيبقاو من بعد ما كنقطعوهم ما غاديش نضيعوهم، غادي نحتفظوا بهم في الكونجيلاتور. ملي نبغيو نديروا العصير غادي نقاوهم على هاد الشكل. شفتوا؟ انا كنحتفظ بالفواكه اللي كنقطع في البلاطو ومن بعد. المهم هذا هو الشكل اللي بغيت نوريكم. هذه تتجيني جيمه على هذا الشكل هذا. انا من بعد غادي نكمل هاد الفواكه كامله باش ما يجيكمش الفيديو طويل. دابا غادي نبداو باش نقطعوا الاناناس. بسم الله. كناخذوا الاناناسه
كنحاول معاها غير بشويه. على هذا الشكل. نحصاطو بهذا حتى نقطعو بهاد الاشكال. نص غادي ندير بيه على شكل ديال بطه، والنص الثاني غنخدمو بهاد الاشكال بحال هكا. بسم الله بشويه. هاد الطبق ديال الفواكه كيبغينا نعطيو شويه ديال الخضر باش تيجينا مقاد. نحيدو هاد الجوانب. المهم تناخد بسم الله هذا، تنحاول ما نقطعوش غير بشويه. غادي نزيد نقطعو هكذا باش من نبغي نلفو يجيني ساهل. على هذا الشكل هذا بحال هكذا. غادي نثبتو بكاردون، ماشي مشكل. غادي نثبتو بحال هكذا بكاردون، وغادي نبدا نقطع هنا. بسم الله على هذا الشكل بحال هكا. وغادي نبدا نخالف في هاد القطع ديال الاناناس بحال هكا. وحده نخرجها لهاد الجنب، وحده سنخرجها للجنب الاخر. المهم بحال هكا على هاد الشكل. انا هنايا كندير عنبه دابا ما متواجداش عندي، غادي ندير غير الحبيبات ديال الشوكولا. غادي ندير هاد الحبيبات ديال الشوكولا بحال هكا. كنجي هنا وكنحطها الوسط، كتجي على هاد الشكل هذا. كتجينا على هاد الشكل، شفتوا؟ دابا الثانيه ما غاديش ندير ليها وجهها هنا، غادي نوريكم. نحطها في الجنب بسم الله. بحال هكا. غادي نزيد نحطو شويه على هاد الشكل هذا. هاد الكرتون مسكر ونثبتوه مزيان وغير بشويه. المهم على هاد الشكل هذا خرج لي ماشي مشكل. على هاد الشكل. ودابا غادي نبدا نقطع. غادي نبدا نخلفو. كتجيني على هذا الشكل، شفتوا؟ هنا غادي ندير الشوكولا بحال هكذا. هذا هو شكل ديال الاناناس، كتجيني على هذا الشكل. صافي دابا غادي نكمل التقطيع ديال الفواكه كامله، ومن بعد نرجع معاكم.
انا رجعت معكم دابا من بعد ما كملت التقطاع ديال الفواكه كيجينا على هذا الشكل هذا. المهم خديت هذا البون ودرت فيه هذا الفرشي. المهم اي حاجه تثبت لينا لي كيردون باش نديروا لي كيردون في الجناب ما يطيحوش لينا. المهم اي حاجه غتثبتهم لينا. المهم ناخذ انا هذا البون غنفرش عليه هذا الخص اللي انا غسلت من قبل وسقطرته. غادي نفرشوه على البو بحال هكذا على جنابو كاملين، ومن بعد غادي نحطو في هذا البلاطو. المهم طبق التقديم كيبقى اختياري، انا غادي نديرو في هذا البلاطو، ممكن ديروه في اي حاجه، طبسيل كبير. المهم نتوما تختاروا فاش غادي نتقدموا. دابا من بعد ما انا غادي ندير هاد الفواكه في هاد لي كيردون، وهاد البو قلنا غادي نفرشوا فيه الخس، ومن بعد غادي نحط فيه انا هاد البطيخ على هاد الشكل هذا. وهاد لي كيردون هاد الفواكه كامله غادي نثبتها في هاد لي كيردون. غادي نتلاقى معكم باش نوريكم طبق التقديم في الاخر من بعد ما غادي نحط فيه لي فيغين اللي درنا ديال الفريز. هذا هو الشكل النهائي ديال الفواكه من بعد ما رتبتهم على هذا الشكل. هاد البو كنبقاو نخشيو فيه لي كيردون، كنتكو لي كيردون فيه وكنديروا هاد الاشكال اللي درنا ديال الديسير. المهم تيجي على هذا الشكل هذا. ولي فيغين اللي درنا ديال التحليه اللي درنا ديال الفريز كتجي على هذا الشكل. نتمنى يعجبكم الفيديو. لا عجبكم ما تنساوش تبارطاجيو مع العائله ديالكم والاصدقاء ديالكم. وكنبغي نشكر كل وحده كتاخذ من وقتها وتتخلي ليا تعليق زوين بهم باش تدعموني وتتخليوني نزيد نعطيكم فيديوهات جداد. شكرا على متابعه الفيديو.